جبت 73 مليار باش تستثمرهم في تونس. شوف، انا مهبطه معايا واحدة قوريه. ها؟ Blonde aux yeux bleus. ما شاء الله. وقفاها في الديوانه، قالوا لها ايش تعمل هنا؟ وهي تعمل هنا؟ راهي تفقد الشيبه. 73 مليار باش تنفستي في تونس. تاش قالوا لها؟ عاود تطلع في الطيارة اللي جيت فيها مدام. جبت 73 مليار باش تستثمرهم في تونس. باش تحل شركة خياطة وتخدم، خاطر هي تخدم النساء البطالة وتخدم الرجال البطالة ولا؟ لا، الرجال اللي، خاطر هي قالت لي انا ام célibataire، معناتها نحب نخدم نساء اللي معناتها طلقوا، اللي عندهم صغار، تحب تعيشهم. قلت لها باهي في تونس. بلجيكية المرأة. بلجيك، اسمها ايريس، بلجيكيه بلجيكيه. بالله تحية الإيريس من قلب تونس. وقفوها في الديوانه، قالوا لها ارجع في الطيارة اللي طلعت فيها مدام. هكا رجعت، قالت لك تونس impossible انا نرجع لها. باش تستثمر فيها، خلي عاد. Voilà، نحن.